السلام عليكم. نتصور الناس الكل شافت القائمة متاع المنتخب التونسي، نفس الاسماء تتعاود كل قائمة، نفس الاسماء تتعاود هي بيد، وبرشا اسماء ما يستحقوش. قال لك علي جمل خير من صبري بن حسن تاع صفاقس ال gardien. ما فهمتش انا والله، بهت في راسي، خلصوا فيهم شي عيطوا لهم ولا شني؟ تاع علي جمل كيف وكيف معز حسن. تو يوسف المساكني شوف انت قداش عمره يوسف المساكني، وكهو ما عادش فيه، حتى كي باش يلعب 20 دقيقة ربع ساعة كاو، مش باش يعطيك 100%. ما عادش يوسف المساكني نتاع قبل. باللي وينو حمزة الخضراوي اللي كان متألق عم ناول مع الملعب التونسي؟ وينو كيف بن عبده اللي كان متألق مع الملعب التونسي؟ بالله يزيونا من سعد والطيف والجوارات هذيا، رانا جربناها، شوف غيرها. عنا برشا ملاعبية يستحقوا من البطولة، عنا تقام تاع المكشخ، عنا غايث الصغير اللي بالرسمي أكثر واحد يستحق فرصة. باللي يزيونا من مرياح، نعرف عنده الإمكانيات، أما راهو الملاعب يغلط برشا، يعمل فيها أغلاط متاع joueur مازال كي بدا يكور. هو علي غرام شال شختار وبدا يتأقلم مع شختار، تعيط له وقت. عندي كيف عمر رقيق وين؟ عمري.